يو سايد يو ديد يو ديد انا ما عملتش غلط عربيتي سليمه اللي معايا في العربيه سليمه يور نوت ايه يا عم دول في انت بتعمل ايه انت في ايه يا عم مالك ولا انت مجنون ولا ايه تعبيط ولا ايه فاين ليفا عايز ايه انت عايز ايه مالك انت بتمسكني كده ليه انت بتمسكه ليه يعني مش انت بتمسكني ليه كده عايز ايه انت عايز ايه مالك انت بتمسكني كده ليه انت بتمسكه ليه يعني مش انت بتمسكني ليه كده انت بتمسك كده خلاص يا رزق خلاص يا رزق خلاص يا رزق انت رايح له كمان انت رايح له يعني انا جريت يعني انا جريت طب هنفضل واقفين هنا ولا هنعمل ايه ولا الراجل ده هنفضل سايبين يا دي النيله يا عم انت اوعى ايدك بس اوعى ايدك اوعى ايدك ما تعصبنيش ما تعصبنيش انا خلاص نور خلاص طب اسمعني بس انا تمام نور. تمام انا كاني كنت انا ونور ملناش دعوه بالقصه دي اللي ليهم دعوه بالقصه دول الناس اللي ورا دي انا مش قلت لك يا اسطى تجيب حد لعيب كوره ولا بتاع قلت لك ما تعملش كده صح قلت لك مو صراحه قلت لك انت غلطان انت اللي غلطان انت يا روح قلبي يا روح انت انا مالي انت انا اللي صح عماله تقول لي دور ايوه انت بس كده ايوه ما انت اتعصبتني بصراحه انا بسخنها من جوه على كل انت بتيجي من احمد اخوك ما تجيش منك ابدا ايوه هو ما حصلش ايوه هو اتحرك والله لا انت مش هسامحك ما تردهاش وبعدين انا سامعها بودني انا بتقول لها هنعمل ايه قالت لك هنعمل ايه يعني ايه هو شوف هو هيعمل هو ايه مش نور يعني نور مش ابراهيم لا دي ده منحوس لا ده يولع بقى خلاص سيبه